السعال الجاف، أسبابه وبعض الطرق الطبيعية للتخلص منه. السعال الجاف هو نوع من السعال الذي لا يصاحبه بلغم أو مخاط، قد يكون مزعجا جدا وأسبابه متعددة. إليكم بعض الأسباب الشائعة للسعال الجاف. أولا، العدوى الفيروسية مثل نزلات البرد أو الإنفلونزا، حيث يمكن أن يسبب الفيروس التهابا في الحلق والمجاري التنفسية. ثانيا، الربو، قد يعاني الأشخاص المصابون بالربو من سعال جاف، خاصة في الليل أو عند التعرض للمحفزات مثل الغبار أو الدخان. ثالثا، التعرض للمهيجات مثل الدخان أو العطور القوية أو تلوث الهواء. رابعا، الحموضة المعدية، الارتجاع المريئي، حيث يعود حمض المعدة إلى المريء مما يسبب تهيج الحلق والسعال. خامسا، الحساسية مثل الحساسية من الغبار أو حبوب اللقاح. وأخيرا، التهابات الحلق أو الجيوب الأنفية. التهاب الجيوب الأنفية أو الحلق قد يسبب تهيجا يؤدي إلى السعال الجاف. بعض الطرق الطبيعية للتخلص من السعال الجاف. العسل، يعتبر العسل من العلاجات الطبيعية الفعالة لتهدئة السعال الجاف. يمكن تناول ملعقة صغيرة من العسل أو إضافتها إلى كوب من الماء الدافئ أو الشاي. الزنجبيل، يساعد الزنجبيل في تهدئة الحلق الملتهب ويخفف السعال. يمكن تحضير شاي الزنجبيل بإضافة قطع من الزنجبيل الطازج إلى الماء المغلي. الغرغرة بالماء الدافئ والملح، تساعد الغرغرة بالماء الدافئ والملح في تخفيف تهيج الحلق، ويمكن تكرارها عدة مرات في اليوم. شرب السوائل الدافئة مثل شاي الأعشاب، مثل البابونج أو النعناع، أو الماء الدافئ مع الليمون، تساعد السوائل في تهدئة الحلق وتخفيف السعال إذا استمر السعال الجاف لفترة طويلة، أو كان مصحوبا بأعراض أخرى مثل الحمى أو ضيق التنفس. يفضل استشارة الطبيب للحصول على تشخيص دقيق.